ادخل جوه الجامع. رايح فين؟ مين هشيب جو بعد كده تخش الجامع؟ يا عم هو الجامع ده بتاع مين؟ يا عم هو جنبنا يا عم. يا عم ادخل شارب خمره وسجاير ونحكي. يا عم هو ادخل الجامع ده. انت مالك انت؟ ادخل. تعالى بس. ادخل انا ما يعني اخش وشارب خمره كده. مالك انت يا عم؟ انت بتشتري بشرب ولا بتشتري بعمل؟ وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم. الله يغفر جميعا. الجامع حرام عليك. يا عم ولا بيتكم ولا شاشه. انت مالك انت؟ ولا الشيخ هيقول على المفازون. يا عم ولا اي لا انا اعمل عادي صوت يا عم والجامع على راسك. انت مالك انت؟ ولو شارب الخمر. اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى الراجل. تعالى بس. كف باب ايدك 3 مرات. لا ايدك كده في الموضوع. 3 مرات. بعد كده ممكن 3 مرات. مضمضة. الشيخ دخل الجامع شرب خمره ولعب سجاير وكان يضرب بالسجاره. دي وسائل عن جهل. لا صح لا صح. ما تمشيش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن جاهز. قلت لي خليه يصلي او ننام في الصلاه. لا بقول فتره يا عم مش كده يا عم. لا اكيد مالوش سؤال. قوم يا عم من نومك بنوم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير